اليوم ماكو شغل، اريد واحد يدز رسالة. يا ربي يا الله. اي هذا اول زاحف، بس شلون اقنع انه انا بنيه؟ خله ابيع ثقل براسه. اكتب له hello. انا ازحف خلاص، عمري كله زاحف. ردت ردت. لك عيني احبك من اول hello، بديت اسمك. الله يا الله. ثانية، او انت وين شايفني؟ لك والله اشوفك من ورا الزحف. لك قلبي غير سحرتيني سحر فدوى لوجهك. لك هذا غير زحف هذا. والله اليوم الا قطك اليوم. تتأخر بالرد، شنو هاي؟ امشي لك زاحف. لك هذا غير زاحف. زين خليني اشوف وجهك، والله خليني اشوف وجهك. زحفت هواي. زين اريد اشوفك هسه مباشر، صدق كذيب صدق كذيب. اخ يمه، هذا بلاد صدق كذب. مقتنع يا اخي؟ اكتب له هسه مقتنع بوجهك لو لا؟ يا واجد cute، تشبه توم كروز. زين اريد اشوفك، اريد اشوفك فدوى وجهك، اريد اشوفك فدوى وجهك. طبعا اول مرة ازحف، يعني ادزلك صورة من صوري بس يكون تدز رصيد حتى اشوفك. صدق كذيب، وانا لو عندي رصيد انا كنت سنة بسنة احط رصيد، بس سويتيش بس خليني اشوف صورك. تعال خلينا نخبطك كم صورة من الجوجل. صحيح توديني صورة، هاي شي تتأخر بالرد. شو صورتي؟ لك الخبو. هاي صدق انت لو تشاقين، شرفك مو مصدق؟ طبعا مو اني، لك زاحف. اعرفك تعرفني حتى الشاقي هم صدق والله. لك تخبل هاي، لك هاي مين جبتي؟ لك طاش عبالك زاحف. زين حبي ممكن اسمع صوتك؟ تدلل بس وراها رصيد اريد. لك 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 اتصل. يلا. الو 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 عيني. الو. لك الصوت يخبط. لك ازحف لك والله ازحف لك على صوتي يخبط. يعني عجبك صوتي؟ لك غيري مو صوتي، ايش تحكي انت صدق؟ حاولي وافتح لك كام. ايش قد cute انت؟ صوتك تخبل. الله رحم الله والديك انت احلى. اي والله كني على رصيد. تدللين عيوني بس قولي لي رصيد ايش قد اجيب لك؟ والله كل ما يعناك كل ما تعلى انت بعيني. صدق؟ ليش انت والله ما تدرين بي يا عيني، انا ترى زنكي خير من الله عندي. ولو هي ما تدري بي انا قاعد بالمطبخ واكبر فقر، بس شو نسوي؟ يعني نزحف زحف موتني. والله ترى انا زنكيل وعندي خير من الله فلوس واشبعك فلوس. الله لك هو انه يلا عينكم جيب لي رصيد لان ماما قامت تصيح لي. بس حياتي يما يما تعالي سوي الشاي. اي ماما جيت ماما جيت. عيني عيني امي صاحتني اريد الرصيد هسه بعد 5 دقائق حتى انا وقفت على الكام. ما اروح بجيب لي رصيد بين ما اسوي لامي شاي. يلا تعالي. يلا عيني bye. الو يلا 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 bye يلا. سوى كذا مجدتي امي هاي الفقر. اروح اجيب لها رصيد. يلا اللي يزحف يضحي. خليني اروح اجيب لها. بلكت الله يدز رصيد. لك هذا بين غير زوج. هز هز يا الله. الله. حبيته حبيته. تعال خليني اكتب لك. اي وديت رصيد قاعد تكتب. اي اكيد ودي رصيد وراي. اي جت رسالة، شكرا لك يا زوج ما عاد حياتي على النشال. لا يا زمن وش باقي اكثر. شنو ولد يعني؟ يعني هذا كل هاي اليوم بتحضك علي ولد رصيد خاب. لا يا زمن. لك قال حضرتني، شنو حضرتني؟ هو حضرني ولد هو. هسه قطينا واحد. شوف والله يا الله، وهذا الثاني. هلا جاوب جاوب. الهلو بيك مالتها تختلف عن الهلو بيك مال العالم كلها. فدوة من وين؟ جميلة. جميلة اسمي يقرأ عنواني. اسمها يقرأ عنوانها يا ربي، اسمها يقرأ عنوانها. شنو ما يصير اتعرف؟ الله يا الله. انت مو انت وانت جوعان، خذ لك سنيكرز. انا كيف عينك بسيوان. تحشش تحشش انه. خليك اشوفك. فدوة انه بتحشش، ممكن اشوفك؟ يعني ما اعرف مستنسخين ذولا لو شنو؟ كلهم يطالبون. خل ادز لك هاي الصورة الرسمية، الصورة اللي نصبت عليها تقريبا على 300 واحد. بس اوقف، بالاول لازم انت تدز لي صورتك. ترى صورتي؟ هذا الوجه يندز؟ صدق كذب؟ يا الله يمك يا اخي، وجهك يراد له تبليط. صدق كذي انه مطلع لسانه. ايش تحس؟ ايش تحس؟ مو تحسديني؟ قصدي انا صدق يما فدوة كأنك كيس مال كلينس. يما فدوة تشبه يا طيب. والله الرحمن ايش عليك جدي جاني؟ شو وقت اشوفك؟ زين شو وقت اشوفك؟ يا الله يا الله، ربك تطلع حلوة مثل هيك. ما اريد اذكر زين. الكذابة طلعت. خاف تكذبين. هاي الصورة عندي بالجهاز صارت 3 اشهر. رزقي هذا اللي قفني. دير بالك تدزيلي صورة من جوجل لان كلهن عندي. وإذا تدزيلي صورة حقيقية يجيك كارته بال50. شلون اصير له بنية؟ اصير لك بنية؟ شلون والله؟ شو اسوي شو اسوي؟ طرني لعد. okay شو اسوي شو اسوي؟ بس لها جاب اطلع صورة. عمي هاي هي. غور حلوة خرب. لك انهم نفس الحركة ما تسوي. انت تسوين حركات وانا اسوي حركات ام داني شنو؟ رصيد صدق كذي انت وفية لك، انت كلب والله وفية انت. مثل ما وفيت بوعدك انا هم لازم اوفي بوعدي. لك هلا بالوفي، تعال تعال الحضن عمك. كارت ابو 50، كارت ابو 50. هلا هلا هلا، وصل وصل. يا رب يا رب يا رب، رصيد حسابك 50، الله يطيح حظك. تعال 50 دي لي دقيقة، دقائق. تريد شوفك شغلة ايش راح تسوي في هاي؟ راح تشوفني. اي وش عليه ابو اخوك؟ هذا اخوه هذا ابن عمي، نقولها فدوة فدوة. هذا اخوك؟ ما؟ ها؟ ها؟ شنو؟ شنو شكل الفوتوشوب؟ يا فوتوشوب باي باي زايد فول 50 تشوفي لك اوقف يا تشوفي خرب عمي لك مستخدم فيسبوك حضرني. فول 50,000، فول 50,000، فول 50,000.